بسم الله الرحمن الرحيم. اشتريت الحلية دي يا جدعان، دي لسه لبنية ما كسرتش حاجة، تحت عشر. اشتريتها ب6000 بس. بسم الله ما شاء الله، حلية حلوة. ان شاء الله باذن الله ممكن شهر شهرين بالكتيرة وهتطلق باذن الله. حلية حلوة يعني. بص، هي بالنسبة للأم اللي جنبها يعني يعتبر ملحفاها الخروف التاني اللي جنبها. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك فيها يا رب. هي دي. بسم الله ما شاء الله. تعال. بسم الله ما شاء الله، عاملة 6000. بسم الله الرحمن الرحيم. المفروض ان شاء الله اول ما نشتري نعجة جديدة بدخل على الفايل بتاع اللي انا بسجل فيه البيانات بتاعة الغنم. المفروض اعمل فايل جديد، لكن انا مش عامل فايل جديد، انا عامل واحد. تمام. ندخل هنا، انا شاريها من واحد اسمه فريد، فهنسميها حلية فريد او نسميها فريدة مثلا. بغض النظر عن اسمها هنسميها حلية فريد. تمام. اشتريتها يوم 10/3/2026، وخدت ليها لقطة. هرية هرية. تمام. بس هي الصورة مش حلوة، معرفتش اصورها حلو. هنصور صورة تانية كمان ونحطها في الملف. تمام. الصورة دي نعمل لها ملف وتاريخ. اول بقى يوم ما اتعشر مثلا تاني نكتب عشرة مثلا يوم مثلا كذا، يوم الموافق كذا والتاريخ، ويبقى لها ملف عندنا الصورة والاسم والتاريخ. خدت تحصين اي حاجة نكتب لها التحصين، خدت عشرت تكتب لها، ولدت تكتب لها، كل حاجة تكتب لها في الملف اللي هي فيه، اللي هي الملف الخاص بيها. هارية هنا، هارية. يبقى كده تمام. تمام زي الفل. بسم الله ما شاء الله. بسم الله ما شاء الله. اللهم صل على حضرة النبي. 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 ذكر حلوة. دي النعجة الهبلة. بسم الله ما شاء الله. هنسيبها مش هناخدها معنا ان شاء الله. ودي البشيمة. هري هري. زي ما عملنا برضو في النعجة اللي انا اشتريتها، برضو هنعمل نفس القصة في النعجة اللي هي ولدت. دلوقتي هنجيب الفايل، ندخل على اسمها فين النعجة الهبلة. تمام. هي عشرت يوم 9/10 ولدت يوم
النهاردة ايه؟ النهاردة الجمعة، ولدت يوم الخميس امبارح يعني. الموافق النهاردة كام؟ النهاردة 13، يعني ولدت يوم 12/3/2026. يبقى كده تمام. يبقى من 9/10 9/11 شهر 9 يبقى ثانية واحدة 9/11 9/12 9/1 9/2 9/3 9/3، يعني هي ولدت على 5 شهور وكام يوم و3 أيام. ولدت على 5 شهور و3 أيام بالظبط. ربنا يبارك يا رب. تمام، نعمل سيف ونطلع. بص تلاقي اتعدلت وطلعت أول واحدة عشان لسه عاملين لها حفظ دلوقتي. هري هري. هري هنا هري. الخروف الصغير ده اللي هي ابن النعجة لسه اللي انا شاريها جديد، والدة اول بطن اللي هي دي. شكله تعبان شوية تقريبا، والله اعلم عنده سخونية لانها مسقطة في رجله ومش قادر يمشي. فان شاء الله اول حاجة هنعملها النهاردة لما نروح هناخده ونوديه للدكتور البيطري. وان شاء الله برضه انا هشتري ترمومتر اسيبه عندي في الحوش، بحيث لو في سخونية ولا حاجة هديله دواء بشري، ستال او الحاجات اللي هي زي اللي تنفع للسخونية. كان بيفضل يجري ويتنطط ويلعب حوالين الغنم، بس دلوقتي تحسه دبلان كده. ربنا يحفظ ان شاء الله. هي ام النعجة اللي ورا، ايوه اللي رفعت راسها دي. الارض دي كانت مزروعة بصل، وفي مكان البصل فيه عرش بصل وبصل صغير مرمي والكلام ده. بص الغنم بتاكل كل الكلام ده. يعني رعي الغنم ده مفيد. يعني الارض ده فيها عرش بصل، فيها نفلة في الاخر هي، وفيها نسيلة وفيها شنخير وفيها صابون الغيط وفيها اكل كتير. الارض دي بقى لي كده ده تالت يوم اكل فيه. اللي عايزه تاكل خضيره موجود، اللي عايزه تاكل اكل ناشف. بص النعجه دي طلبت 3 مرات وعشرناها تالت مره، ربنا ييسر الحلاوه تبقى 10. وبالنسبه للنعجه دي الحليه دي كانت ضعيفه شويه. بعد كده رحنا البنجر عشان ناكل هناك، فضعفت هناك البنجر وحش للحوالي الصغيره.
المهم الحلية اللي زي دي ان شاء الله دي هتتباع مش هتتساب، لان ده عشان تتربى هتكون ضعيفة شوية، هتكون مناعتها ضعيفة، فده هتدخل لحمة او هتتباع مش مشكلة. لان الشهر اللي قعدته في البنجر بصراحة ضعفت فيه. لكن الحلية التانية هناك اللي هي بنتها الصغيرة دي بسم الله ما شاء الله حلوة، ده هتتربى. اشترينا عربية عرش بصل، ودول شوية بسلة ناشفين محطوطين عليهم، وبنينا الطوالة دي بقينا بنعلف فيها وبنرمي فيها البسلة وبنرمي فيها البصل والكلام ده. دي احسن من العلافة التانية. سيبيهم ياكلوا. تكسر. هات صور. هذا صور. هذا صور. بسم الله ما شاء الله، ربنا يبارك يا رب. العلفة دي ده فول، حت فول وذرة ودشيشة وردة تحت. هنحط لهم العلفة دي في العلافة اللي هناك ان شاء الله. الطوالة دي برضو صغيرة عليهم. دي نفس العلفة للغنم اللي هي تتعلف بقى للعيد، الخرفان الكبيرة والخرفان الصغيرة. ده واحد انا متعود ان هو يتصل عليا انزل اكل الغلط والكلام ده، انضف له الارض. فكان عنده فول يعني حته كبيره تقريبا 6 قراريط او 8 قراريط، فقال لي تعالى خدهم. فروحت يوم قلعت الفول زي ما انتم شايفين وهحملهم في العربيه دلوقتي هاخدهم. ايوه تمام، هاخدهم واروحهم دلوقتي. يلا شي خد الملف على واسع، انا اول مره اركب اسوق حصان. يلا الصلاة على النبي عليه. يلا تعالى الناحية دي، انت هتنزل في الغلة ولا ايه؟ يلا يا باشا الصلاة على النبي عليك. اطلع يلا. امبارح وانا سارح بالغنم ربنا كرمنا، واحد قال لي في شويه فول، هو خد الفول الاخضر جمعهم يعني، وقال لي لو عايز العرش بتاعه او العص بتاعه او الجصله بتاعته تعالى خده، وادانا العربيه بالحصان بتاعه عشان نروحهم على البيت. قلنا ناخدهم نخزنهم في البيت. المثل بيقول لك ايه، الاكل الاسود ينفع في اليوم الابيض ولا القرش. شي يا حصانات شي. اقسم بالله الواحد هو اللي انا بعمله ده، تربية الغنم والشغل والتعب والمجهود اللي انا بعمله ده، اقسم بالله الواحد بيكون في قمة المتعة.
رغم ان هو تعب. محمل العربيه اللي ورا دي تقريبا قيراطين فول او 3 قيراط فول لوحده، هرجع اخد كمان واحده. بس كميه المتعه اللي انا فيها، كميه الفرح اللي انا فيها يعني ما توصفش. ربنا يكرمنا لما نلف الايام ونوصل يبقى عندنا مزرعه كبيره، ابقى افتكر الايام دي. ربنا ييسر الحال يا رب. خدنا دور وهنرجع نحمل الدور التاني ده. المفروض ان هو باقي تقريبا 3-4 عرض كده يتقلعوا، بس هنسيبهم كفايه اللي احنا خدناه، لان في غنامين نزلوا في الاول الارض، فهنسيب ده رزقهم يعني. انا خدت نص الارض وهم نص الارض. ربنا يرزق الجميع. نحمل بقى ايه العربيه التانيه دي، ربنا معانا. الحمد لله حملنا تاني عربيه بالصلاه على النبي وطلعنا. بس الواحد تعب شويه في العربيه التانيه. العربيه التانيه كانت اكتر من العربيه الاولى، ومع الصيام الواحد عطش، فالحمد لله ربنا ييسر الحال. اللهم انصر اهل غزه، اللهم انصر اهل غزه، اللهم انصر اهل غزه يا رب يا رب. الجو النهارده بسم الله ما شاء الله، مفيش شمس خالص يعني رزقنا، وكان في مطر من شويه بس مطر خفيف كده. يلا خد الملف على واسع كده، الصلاة على النبي عليه. ها حاسب لا ننزل في الترع. يلا يلا بتعمل ايه؟ ربنا ييسر الحال يا رب يا رب. يلا يا باشا يلا يا باشا اطلع، الصلاة على النبي على البلد. يلا المسافة طويلة عليك بس معلش. خليك بعيد عن البير عشان ما نقعش فيه. الحمد لله فضينا العربية الأولى، والعربية التانية عبيناها وجينا خلاص. الحمد لله هنفضيها هنا وربنا ييسر الحال ونودي الحصان لصاحبه.